نقفلها لعيونك، وتحية لدير الزور. لك. يسعد دين الديريه. والله مطانيخ اخي، من الاخر، من الاخر الديريه شكون يابا؟ شكون يابا؟ يعني منسف وخروف فوقه. لا تقعد تقلي لي بيض وتتعذب لي بهالامور، خروف بزتوه مثل ما هو فوق الرز، بيقول لك امسك كل. يا عيني عليك. وطحاش. وبتفكر بتقوم بتغسل، بيجي المغسلة اللي عندك. قسما في بالله، والله العظيم. علي الطلاق. قسما وينك؟ بس شوي، علي الطلاق يا صابون لا، لا، الغار اسمع. اكثر. أوي. لما تحلف بالطلاق. بس شلون يا تيجي شباب. مغسلة؟ والله العظيم عم لك بيجيبوا لك جاط، واحد بيجي بيصب لك مي وبيعطيك مغسله وعنده منشفة. مو مجرب لي اياها، اعمل لي اياها. يعني انت عين قال هي احترام الضيف. يسعد دينه. قسما بالله عم اقول لك ضربنا منسف فوقه هيك كبتوله لحم واجينا عليه قعدنا نقوم، قال وين؟ ما بصير تقوم تغسل. قلنا لك شو ليش بدنا نضل هيك؟ قال لا، بتيجي بيجي لعندك. ما هي مثل ما قال لك. والله العظيم اجى واحد لعندي حامل هذا الطشت وواحد بايده الابري عم يصب، قال هي احترام الضيف. لك يسعد دينه شو والله يسعد دينكم يا اهل الدير. اي والله. والله يسعد دينكم شو اكابر. باصبعهم. لك انا شايف تسويها سمش هالحركه. يعني احنا عنا، يعني احنا عنا بيجي الضيف بنقول له ما تاكل. ما تاكل، ما بيصير. يوم ما تاكل بفكر انه يعني ما تاكل، ما بقى بده ياكل هو. لك ما تاكل، بيقوم هو بقى بيستغرب انه انا انزل اكل ولا لا، انا هيك وقعت يعني بخيارين مشربكين. والله ايش بدي. يعني هل هي ما تاكل انه ما اكل، ولا هي ما تاكل ليش ما عم تاكل؟ فبضيع الضيف هون ما عاد يعرف. فتحياتنا، الله يسعدكم. ايوه.